السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أصدقائي الكرام متابعينا في كل مكان، متابعين قناة Arabic SketchUp. النهارده بإذن الله في Arabic SketchUp هنشرح برنامج جديد معانا. برنامج بالظبط مفيش أي واحد معماري مدني ميكانيكا بالظبط أي مجال تاني إلا لازم يستخدمه. البرنامج ده طبعا 2D و 3D كأي مرحلة أساسية في بداية تعلمك. مهندس معماري مدني زي ما احنا اتكلمنا إنك هتحتاج برنامج الكاد. طبعًا إحنا عارفين إن إحنا أمّا نيجي ندخل الكلية بتاعتنا، أنا هافهمك يعني إيه برنامج CAD، مش هادخل أنا في حوار بقى مين اللي أسس برنامج الCAD زي أي حد بيعمل فيديو والكلام ده كله، هاختصر لك بالمفيد على طول. طبعًا إحنا عارفين كأول سنة مهندس في إعداد هندسة أو ديكور أو الكلام ده كله، بنفضل نرسم manual أول سنة أو تاني سنة كمان بالمسطرة والقلم وضهرك يوجعك والقهوة تُقع على اللوحة بتاعتك. وباقعد بالساعات عشان أرسم مِلّي و2 مِلّي، وطبعًا اللوحة لو فيها غلطة والدكتور يقول لك عيدها لك، وتخيل بتعيد ساعات تانية. فطبعًا المعماريين زمان كانوا ممكن رسمة مصنع، رسم أي حاجة تقعد معاهم سنة، شهور. أمّا دلوقتي برنامج الCAD هو برنامج 2D و3D، ولكن إحنا كمعماريين بنستخدمه في ال2D أكتر. برنامج بالضبط كده من اسمه AutoCAD. Auto يعني حاجة باستخدمها automatic. CAD مختصرة في كمبيوتر. يعني add design يعني كمبيوتر باستخدام الdesign، باستخدم تصميم باعمله ولكن بauto اللي هو حاجة بقت بالكمبيوتر. auto كمبيوتر، حاجة أوتوماتيكية. تمام. ده الشعار بتاع أول حاجة بتاع الشركة. طبعًا لو بصينا كده هنلاقي دي الرسومات اللي بيعملها سواء معمارية، سواء صحية، سواء مدنية إنشاءات، سواء مثلًا أقدر أعمل عليها حاجات السباكة اللي هي تبع الصحي يعني، أو حاجات زي اللي إحنا كنا بنشوفها فين في الميكانيكا بتاعتنا اللي بنرسمها أول سنة، أو كأحد الأشخاص راسم مثلًا تخطيط عمراني كامي عمراني كبير، أو تصميم معماري. ده كده برنامج الCAD بتاعي. دي الصفحة اللي أنا باستخدمها. طبعًا في برنامج الRevit. برنامج الRevit طبعًا بنرسم بيه 2D وكل حاجة، ولكن معظم اللي بيستخدموا 3D Max لازم يستخدموا برنامج الCAD. طبعًا لو إحنا بصينا هنا لحظة كده، هنعرف إن في CAD Architecture وElectromechanic وMechanical وStructure وCivil والكلام ده كله. طبعًا أمّا آجي بانزّل الCAD بانزّل AutoCAD عادي، بينزل بيكون فيه كل حاجة، أنت عايز تمشّيه إزاي هتمشّيه. ما فيش حاجة اسمها بانزل حاجة لوحدها اسمها Disk Architecture والكلام ده كله. تمام. الأدوات طبعًا بنستخدمها وبنفهمها كلّها عشان خاطر ننطلق بيها. أنت أمّا تفهم كل الأدوات هتعرف ترسم أي رسمة. تمام. يعني مثلًا دي أحد الرسومات، وتقريبًا أحد الحاجات مثلًا زي واحد حاطط مثلًا علامات للرسم بتاعته. ممكن مثلًا آجي أشوف رسمة شبه الرسمة ديّة، ده واحد مثلًا راسمها. أوكي. عمارة يعني. ممكن حاجة شبه حاجة زي كده لحظة، مشروع مثلًا تصميم داخلي shop drawing اللي هو التفاصيل. طبعًا رسومات كتير ما لهاش حصر، سواء مثلًا صحّي زي ما إحنا اتكلّمنا. محطات المَيّة بتترسم عليها التكييفات الميكانيكا الإلكتروميكانيك اللي هي الMB، اللي هي مثلًا تكييف وكهربا. فالكلام ده كله إن شاء الله إحنا بنستخدمه من خلال برنامج الأوتوكاد. هناخد دورة متكاملة فيها بإذن الله، وهنشرح على مهلنا واحدة واحدة، وإن شاء الله تستفادوا مني وتستفادوا أقصى حاجة بإذن الله. وكده يكون يعني خلصنا النهاردة بس كده ككلام واضح للي إحنا هندرسه بإذن الله. حاجة أخيرة بإذن الله، إحنا أمّا نيجي نستخدم برنامج الأوتوكاد طبعًا 2007 قديم خالص، 2010 نفس الكلام. الأوتوكاد كشكل موحّد وكحاجة كويسة من أول 2016 لحد 2022 ما اتغيّرش. يعني أنت تلعب بال2018، 2019 تمام. ما فيش غير سنة 2022 زوّدوا حاجة كويسة، وإن أنا باقدر أقسم الشاشة 2، فدي مش هاحتاجها مثلًا إلا حاجة بسيطة اللي عايز ينزّلها. ولكن أوتوكاد 2016، 18، 19، 17 لحد كلّها هتفيدك. المهم يعني إنّك ما تنزّلش حاجة قبل CAD مثلًا، ما تنزّلش 2010 لإنه قديم خالص، 2007 والكلام ده. تمام.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.